فاضي كفايه بس بدأنا الماتش اول ربع ساعه تقريبا كان في الماتش متوازن شويه او متكافئ الى حد ما في اول ربع ساعه، بعد كده اتحكمنا احنا في الماتش تماما. لكن كنا في الشوط الاولاني لعبنا نص ساعه بنوصل الجون بنضيع جوان، لكن كان الدقه غايبه، الدقه في التمرير، الدقه على الجون، فالهدف بيجي في الماتشات زي دي بيفكها، لكن للاسف غاب عننا في الشوط الاولاني الهدف بسبب عدم غياب الدقه. Die Mannschaft hat alles gegeben, schon in der ersten Halbzeit, das habe ich auch schon gesagt, aber gesagt, dass wir präzise sein müssen, dass wir dann noch die eine oder andere Möglichkeit und zum Glück ist dann schlussendlich das Tor noch gemacht. بعدين انا كلمت مع اللعيبه بين الشوطين ان احنا محتاجين نكون تركيزنا اعلى، دقتنا اعلى من كده، اهدى من كده، ونحاول ان احنا نضغط اكتر من كده واشرس من كده، وعشان كده الشوط الثاني كنا شكلنا افضل كتير، خلانا فرص كتير، وفي الاخر اتفقنا ان احنا جبنا جون جميل في الوقت كويس. Ich glaube nicht, wir haben ja auch im letzten Spiel haben wir geführt, aber wir haben auch dann nicht so gut verteidigt, wie wir hätten verteidigen müssen. Und schlussendlich haben auch die Auswechslungen jetzt heute noch dazu beigetragen, dass wir noch mehr Druck entwickeln konnten. Und لا ما اعتقدش، لكن احنا الماتش اللي فات كمان على فكره كنا ما كناش وحشين زي ما الناس متصوره، خلانا فرص كتير جدا جدا وكنا وتقدمنا في النتيجه، لكن هما كورتين حصل فيهم سرحان شويه ما دفعناش فيهم كويس فتسببوا في جونين، لكن غير كده الماتش برده كنا متحكمين فيه تماما. النهارده اللعيبه عملت ماتش كويس جدا ودست على نفسها مع الارهاق والتعب، ورغم كده كله داس على نفسه وعملنا ماتش كويس. التغييرات ساعدتنا كتير، ادتنا نفس، ساعدتنا ان احنا نبقى انشط واقوى واشرس في عمليات الضغط وعمليات ان احنا نخلق فرص، فالتغييرات كمان كانت كويسه جدا النهارده واللعيبه كلها ادت ماتش النهارده كويس قوي. Jeder vom Kader wieder spielen möchte gegen Melek und dementsprechend ja, wird die Spannung groß sein. ماتشات الزمالك، الاهلي والزمالك دايما بتبقى ماتشات خاصه، ماتشات ليها جو خاص جدا. الماتش الكاس احنا كسبناه، فمتوقع ان هم طبعا هيبقوا نازلين عايزين ينتقموا وكده، لكن في النهايه هي كوره واحنا هنعمل كل ما في وسعنا ان احنا نكسب المباراه. عارف ان اللعيبه بالذات بيبقى بالنسبه لنا الماتش ده حاجه خاصه، وهيبقى كل اللعيبه عايزه تشارك، كل اللعيبه عايزه تبقى موجوده. نبدا ان احنا النهارده نشوف نحلل الماتش اللي احنا عملناه وبعدين نفكر في ماتش الزمالك بعدين. Was ich hoffe, dass natürlich viele Zuschauer von uns mit dabei sein werden, damit wir ja, auch da ein bisschen Rückenwind bekommen und die Spieler auch spüren, dass, ja, dass die Fans hinter uns stehen. حاجة اللي بتمناها إن الجمهور يكون حاضر بقوة في ماتش الزمالك، بدعو الجمهور إن هو يبقى موجود. الفرقة بتحتاج الجمهور واللعيبة بالذات بتحتاج الجمهور جدا يكون في ظهرها، لكن كمان عشان بيشد الفرقة في اوقات معينة، فبالتالي وجود الجمهور مهم. انا بتمنى ان جمهور النادي الاهلي يبقى حاضر بقوة في المباراة القادمة. بجانب التواجد التنافسي ان هو اكيد هو الفترة اللي جاية فيها تقسيم المباريات المباريات حاسمها محليا ما هو يا نيمن ده نزيلي ستي فانس كومن زورن ده سبنش هوفن بي اوك alle die nächste Zeit ist sehr intensiv mit Spielen in der Meisterschaft, aber auch dann in der Champions League. Ja, absolut. Also ist in dem Sinne auch nichts Neues. Also wir sind gewohnt. Also wir sind jetzt schon vier Spiele in einer Woche. Also alle drei, vier Tage ist ein Spiel. Und das ist wirklich sehr intensiv. Das hat ja eigentlich sonst keine Mannschaft. Und, ja. Wir haben ein großes Kader, wir haben zurzeit auch leider viele Verletzte, die langsam zurückkommen, die dann auch wieder noch ein bisschen Zeit brauchen, bis sie wieder so weit sind. Aber ich hoffe, dass das dann in den nächsten paar Wochen passiert und wir wieder das ganze Kader beisammen haben. فعلا جدا الضغط ماتشات عنيف جدا، بس خلاص احنا اتعودنا على كده من ساعه ما جينا النادي الاهلي. الضغط ده لازم الواحد يعرف يتعامل معاه، عندنا قائمه كبيره بنحاول نطلع منها احسن حاجه، بنحاول نعمل تدوير قدر الامكان عشان اللعيبه تاخد نفس، لان الضغط بقى دلوقتي بنلعب اربع ماتشات في اسبوع ونص، ده رقم ممكن ما تلاقوش في حته في العالم، واعتقد ان احنا الفريق الوحيد ممكن في القاره اللي بيتعرض للضغط ده، بيلعب كل 48 ساعه ماتش، ده ضغط كبير جدا. عندنا بدات الاصابات، طبعا في اصابات كتير، بس بنتمنى ان اللعيبه تبدا ان شاء الله ترجع المصابين، كل ما هيرجع لاعب ده هيدينا امكانيه اكبر وهيدينا مساعده اكتر، فبنتمنى ان كل اللعيبه ترجع المصابين، لان ده هيدينا امكانيات في وسط الضغط ده، ونتمنى ان احنا نطلع من الفتره الصعبه دي باكبر مكاسب ممكنه.